من 1 ل10 5، لأنه أول شيء بقعد بسمع، بعدين بغني، برجع بسمع، بعدين بتعب، بروح على البيت. بين 5 و7. طبيعة الساعة البيولوجية اللي بجسمي بتحب الضوء حتى لو كنت نايم تحت 7 أرض. يمكن بالشهر مرة أو مرتين. إذا مسافر سفرة shopping بروح كل يوم، كل نهاري بدي shopping، وإذا وقت منه وقت shopping ما بروح. أنا بلاقي هيدا أثمن الأوقات إني أقضيه مع العائلة، خصوصاً الأولاد عم يكبروا. إذا كلنا مع بعض كل يوم بدي أقضي الوقت معهم، ما بفترق عنهم إلا لما بسافر بدواعي العمل أو إذا هن سافروا بدواعي السياحة. يعني إذا شلنا ساعات النوم خلينا نعملها average 6 ساعات، يعني عندي 18، بعتقد 17. حابين تستمتعون بأحلى أصوات، أحلى اللحظات اللي بنعيشها كمدربين مع بعض ومع المشتركين والمواهب على MBC 1. تابعوا حلقات The Voice كل ليلة سبت على MBC 1.